السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ j'espère كي راكم معايا، j'espère كي راكم لاباس. عندي شحال ما درت لكم vlog، واليوم جبت لكم vlog جديد parce que وحده في commentaire قالت لي ديري لنا vlog تاع manège تاع وهران. alors قلت مادامني رحت وصورت ندير لكم vlog. مهم البداية غادي تجيكم شوية bizarre. هنا كنت صباح نقرا قبل ما نروح لل manège، كنت نقرا، راني دايرة formation تاع 3 mois تاع الخياطة. هي يعلموكم بصح ما يعلموكمش بزاف بزاف. هذه les centres تاع الدولة، normal عادي اي centre يكون حداكم تاع الدولة، تكوين مهني، روحوا عنده وسقسوهم على ال formation تاع خياطة، سموها normalement خياطة وتجميع الملابس. تقعدوا فيها غير 3 mois، 3 mois تفوت vite vite، غير تتخيلوا، OK، تفوت vite vite. تقروا يومين في السيمانة لمدة 4 سوايع من 8 ل 12، يومين في السيمانة كيما حنا نقرو الحد والاثنين الصباح، نقرو غير الصباح، وتتعلموا فيها الفصالة والخياطة، تعلموا يعني بزاف صوالح. المهم هادو هما صوالح اللي حنا رانا نتعلموا فيهم. صممنا شحال من حاجة، وواحدة منهم كنت نختار صنعت طابليه صغيرة تاع باربي. الوحدة تقرا معايا تما قالت لي بنتي راها باغية طابليه تاع باربي ديها معاها، ايا صنعت لها وحده. المهم كل ما نروحو تم ليق نجربو حاجة جديدة. رانا خيطنا بدعيات طابليه تاع كوزينه، وهذه خطره غادي نزيدو تاني نخيطو سروال وجيبه. 3 mois شوية صغيرة مهله باش تتعلموا les machines surjet تاني كل وحده فيهم. المهم تعلمناهم الحمد لله، رانا شادين شوية يدينا ورانا كل خطره سيو نصنعو حاجة جديدة. المهم هنايا فطرنا parce que فطرنا في الدار انا وصاحبتي، وبعد عادة رحنا لل manège. هي صراحة رحنا قبلها نحوسو على خدمة parce que انا باغيين نخدمو في الصيف اي خدمة normal ماشي شرط، وما لقيناش parce que لقيناهم كاع معمرين حوانيت كلش. المهم البلاصة اللي رحنا لها ايا بديك القنطه قلنا نروحو نفاجئو على رواحنا شوية هنا باش ما نجمل لكمش الموضوع. فيها ال côté négatif فيها côté positif، وهذه هي الدنيا وكاع رانا عايشين باش نحاربو. مهم هنا دخلنا، الحاجة الاولى درناها شرينا هذيك غاز البنات parce que عندي بزاف ما كليتهاش توحشتها، ومن بعدها قعدنا ندورو. المهم هنا قعدت نصور لكم الحيوانات اللي عندهم. بكري كان عندهم جمل وعود كبير وعود صغير، بصح دروك على حسب ما نشوف راه عندهم غير الطاوس، الايوز، البراك هذاك الكبير، دجاج، ديك. بصح يعني ما شفناش بكري تاني، بكري كان عندهم الارانب وهادو صوالح، بصح زعما على حسب ما نشوف ما عندهمش حيوانات. المهم حنا رحنا بنهار الاثنين وال manège كان خاوي صفر. Normalement في ال week-end يكون معمر، بصح زعما الا بغيتو تركبوا في لعبه وكنتو غير نتوما يشعل لكم كاع اللعبة غير على جالكم. المهم هنا كنت نوريكم شوية، فتنا على هذيك تاع التنين، هذه اعالي الجبال. هنا الناس اللي ما يعرفوش وهران و jamais اللي جاو لوهران ما يعرفوش ال manège تاع وهران شافيه. ال manège يعني منتزه الالعاب، منتزه الالعاب العربية. المهم وهذه ال quartier اللي راني طالعه فيها صاله تاع عراس، كاين oui كاين صاله تاع عراس داخل فيه، وحداها كاين بلاصة يديروا فيها les activités للبصوص. هذيك العجلة الكبيرة، normalement هذه اللي نصور فيها لا راني نيشان، وهذيك هي ال salle des fêtes. وكاين العاب بزاف للاطفال، كاين العاب للاطفال اكثر من الكبار. الكبار كاين هذوك ال tamponnage نو يقولوا لها، دوك الواطا اللي يتصادموا، كاين العجلة الكبيرة، كاين التنين، كاين هذوك ال balançoire اللي تدور، كاين باش نتفكر شا كاين للكبار، ايه كاين السفينة، هذاك البابور اللي يتمرجح. صاحبتي خافت منه قالت لي كون نركب نتغاشى، وانا على بالي بلي تتغاشى évitيت ما ركبناش فيه. المهم كاين واحد 6 ولا 7 تاع العاب للكبار، هذيك تاع الخوف. المهم هنايا رحت، بغينا نشرو تيكيات، لعبنا غير 2 لعبات، لعبنا هذيك تاع التنين، ولعبنا هذيك العجلة الكبيرة هذيك اللي تدور، بغينا شوية نريحو فيها. المهم كيما التنين ركبنا كنا غير 3، غير انا وصاحبتي، واحد هو ومرته وولده، وواحد الباص صغير. هنا رانا رايحين نركبو فيه، تكون نوريها لكم. هذا هو التنين، بصح شاولو يدور بيه غير 2 دورات، شكله شوية نبغي انا يقود غير نبغي يقود غير دور. المهم دار بينا غير 2 دورات. ومن بعد كينا رحنا ركبنا هذيك العجلة الكبيرة. العجلة الكبيرة جو تطلعوا كاع الفوق تشوفوا كاع وهران، كاع وهران تبان لكم، حتى فرون تبان تبان لكم البحر وتشموا ريحته. شاولا العجلة الكبيرة ركبنا فيها وحدنا، نقول لكم كان خاوي صفر داك النهار ال manège. بالك كان فيها 10 ولا 20 بنادم بلي يخدموا فيها، كان خاوي. المهم كما راكم تشوفوا هنايا قلع بينا، تقعدوا تشوفوا الدور على الحيوانات. شوفوا انا انسانه نبغي نحكي على côté positif côté négatif، تعرفوني راكم والفيني. المهم غادي نحكي لكم على ال côté positif تاع ال manège. ال manège تاع وهران فيه صوالح يلهوك، ينسوك الدنيا، يفكروك بصغرك، parce que كبرنا فيه حنا الوهارنا، كنا نروحوا له من كنا صغار. هذه هي يفكرك بالجو تاع الصغر. فيه صوالح شابين، في العاب. صوالح négatif اللي فيه اكثر من les positifs. ال positif اللي فيه زعما فيه هكا des kiosques يبيعوا لك كيما غزل البنات، maïs، la crème. بصح شو الحاجات négatif اللي فيه؟ شوف، premièrement لاحظت انه شوية ماشي موسخ موسخ موسخ، بصح فيه هكا des choses، شو خطره هكا تقعدي تشوفي في ال gazon تشوفي صوالح مقيوسين وكلش. deuxième chose، حاجة négative اللي فيه que زعما كي تروحوا ال week-end من يكون معمر شوية فيه l'agression، خطرات يصرو هكا des cas bizarres. troisième chose que كي تبغوا تروحوا تشرو تيكيات، نص هادوك تاع التيكيات بالعين ما فيهمش خدامه. هو الشعب تاعنا نصها كاع ماشي خدام، يا هما الخدامة ما كانش. خدموا الناس، خدموا. هذا ال manège تاع الدوله، normalement ماشي privé، لا مانيش غالطه، هذا تاع الدوله. خدموا الناس، واحد يسترزق. au même temps كي تبغي تشري تيكيات ما تعيش، parce que هذا ال manège كبير، يا ما تجيو تروحوا توصلوا لل côté الزاوجه وين يبيعوا تيكيات تعيو وتنسوا اصلا اللعبة الاولى اللي كنتو تركبوها وين جايه. alors هذه حاجة اخرى négative. حاجة اخرى négative que تاني les restaurants ما كانش. هما فيه زوج هكا تشوفوهم دايرينهم فريجيديرات ليموناد، بصح ما يخدموش. انا الحاجة اللي بانت لي يكون زعما ينوعوا فيه restaurant، واحد يديروا les frites، واحد يديروا بيتزا، واحد يديروا اكل صيني، je sais pas، المهم ينوعوا فيه باش الناس تشري. alors les restaurants ما كانش. تاني شاه حاجة اخرى اللي لاحظتها que التيكيات زادوا اضعاف المضاعفه. من كنا صغار كانوا الصغار يركبوا ب 2000، خطرات يركبوهم باطل parce que بزوز، والكبار كانوا كي تكلب يركبوا ب10، 4000، 4000 كي تكلب. خطرات قلت لك يركبونا تاني باطل احنا الكبار. حاجة اللي لاحظتها كي رحت شوكيت que تيكيات الكبار ردوهم 10 000، وثلاثة وأربعة من الألعاب هذوك الشابين، الألعاب كيما tamponnage، كيما السفينة، كيما زعما الصوالح اللي راكي باغي تركبيهم جيتي على جالهم، ردوهم 20 000 لل ticket. بكري من كنا صغار لا دا والديك 100 000 تلعبي حتى تشبعي، دركا والو، 100 000 ما ديرلك والو. تاني ما كانش الحيوانات باش تصوري معاهم، كاين بزاف صوالح ناقصين. لاحظت انه ال côté négatif كتر من ال côté positif، وسمحوا لي انا بغيت نقول لكم قبل ما تروحوا، mais هكاك يقعد جزء من الذكرى تاعنا تاع الطفولة تاعنا. المهم خلينا من ال manège هنا. بغيت ندير لكم dessert تيراميسو. التيراميسو نبغيه بزاف وسهل سهل سهل، كنت خدمو بهذه الطريقه. المهم هذه كريمة تيراميسو جاي كيما crème chantilly، بصح هي كريم تاع تيراميسو، فيها ال goût تاع الماسكاربون، تاع الدهان، تاع كلش. هذه الناس بنات وهران نشريها من عند خواجه، نشريها من عند تحت centre ville هذاك ديما منتزه. شوفوا اي شغل supérette كبيرة تلقوها عنده، وهذوك اللي يبيعوا صحاب الكاطو تاني تلقوهم عندهم. المهم عادي طلعوها بالحليب يكون بارد، 150 مليلتر حليب بارد مع هذيك la crème، يا le même goût que تخدموها بالماسكاربون. غير جربوها جربوها، قابسه دير غير 12 000. هذه القابسه دير لك تيراميسو بزاف. imaginez تشري زوج ولا ثلاثة تدسيهم، toujours تكون عندك خامة تاع ماسكاربون واجده. انا دقت التيراميسو الصحيح اللي مخدوم بال mascarpone، la même chose. المهم هنا les boudoirs تاعنا تقدروا تخدموهم في الدار، تقدروا تشروهم، يديروا normalement 9000 ولا مبدي شحال. المهم غطستهم هنا في القهوه، قهوة راني خادمتها في ال presse، تقدروا تخدموا قهوة عادية normal، ودرت لها تاني شوية سكر. غطستهم، درتهم وندير la crème، غطستي، درت normalement زوج طبقات، طبقه gâteau ال crème، طبقه gâteau crème. وبعد كي ناشا درت فوقها، حكمت الكاكاو هذاك ال qualité شاب، انا هذا اللي شريته يدير 20 000. المهم qualité تاع شابه، ماشي مر وماشي حلو. ال qualité هذيك الشابة، ورشوه كاع فوقهم وديروه في الفريجيدير، خلوها تبرد غاية. انا هنا كان عندي شوية شوكولا دايبه زدت دفقتها فوقهم، mais تيراميسو ال vrai ما يديروش فوقها شوكولا دايبه، غير الكاكاو هذا ما كان. وهنا خليتها تبرد واحد الساعة ولا، وحطيتها مع القهوة، غادي نرفدها ونوريها لكم. بنينه بنينه بنينه، كي تشتاقوا تيراميسو ديروها. المهم هذه هي ال recette تاع تيراميسو. هذا هو ال vlog تاعنا تاع نهار اليوم. ما تنسوش j'aime، commentaire، هذه هي الحاجة اللي تطلع لي الفيديو وتعطيني ال motivation باش toujours نصور لكم، راكم فاهمين. Alors نشوفكم في ال vlog الجاي ان شاء الله. Et merci merci beaucoup على 23 الف متابع. Bye.